L'équipe يعطيكم الصحه، راكم لابسوا مليح. ان شاء الله العقوبة لل demi-finale، وان شاء الله نديو كاس افريقيا، نجيبوها من المغرب ان شاء الله، و toujours viva l'Algérie. بارك الله فيهم وربي يكملوا العقوبة لل championnat. فخورين بزاف بالمنتخب هذا، وان شاء الله يزيد يفرحنا اكثر واكثر، surtout مع الهدف الاخير تاع بولبينا زاد فرحنا بزاف، وان شاء الله مربوحه ان شاء الله. بولبينا خويا يا راكب قدرك، وصدقوني راهي مباراة يعني كانت في المتناول الجميع، والحمد لله، و toujours viva l'Algérie. بقدرك اخويا، بقدرك ودرتوا لنا السكر. الحمد لله و toujours viva l'Algérie. وديما الجزائر، نربحوهم كاع. 5 stressé خايف منا، ويدير ربو بينا ويعطيه في 90. راه يخرج ما شاء الله، 1 2 3 viva راح دير هذا اخويا. مقابلة كانت جد مشوقة وكانت مباراة جد رائعة. أول شكرا. 1, 2, 3, viva l'Algérie! تحيا الجزائر ان شاء الله. الحمد لله، الحمد لله، 1 2 3 viva l'Algérie، viva l'Algérie. نيجيريا، نيجيريا، نيجيريا ان شاء الله. السلام عليكم. كانت مقابله صعيبة مقفولة من الطرفين، كانوا ما يلعبوا ال bloc، كان كرياو des occasions شوية danger لينا، غلبونا في الثنائيات، كانوا صعاب شويه، بصح الحمد لله وفقنا ربي، ال coaching ثاني تاع l'entraîneur، الحمد لله دخل بولبينا، ماركينا في الوقت القاتل، ومبروك علينا الربح ان شاء الله، نيجيريا ان شاء الله. كيف نروحوا بها للبعيد؟ هذا كونغو ما كاين والو، ما كاين والو. كنا قادرين نعطيهم ثلاثة ولا أربعة. Viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. نشكروا المنتخب على هذا الفوز تاعنا ويعطيهم الصحة الولاد، برافو عليهم وما قصروش، والله ما قصروا. 1 2 3 viva l'Algérie، وان شاء الله مربوحه، وان شاء الله الكحلوشه هذا العام بربي ان شاء الله. ومحبة فيك يا l'Algérie، نروحوا للمغرب ونجيبوا الكحلة ma chérie، في الطيارة والبابور تاكلين على ربي، حرق على الحدود الواجب ينادي، حرق على الحدود الواجب ينادي، مقسم طينا المغرب.